سلام ومرحبا بكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة. اليوم جيتكم بوصفة جديدة. كما تعرفوا رانا داخلين على فصل الشتاء، وراح تكثر فيه نزلة البرد والزكام، وخاصة خاصة السعال، سواء صغارا أو كبارا. يعني راهي ناس كامل خاصة في الشتاء راح يعودوا يعانوا من السعال. جبت لكم الوصفة هذه اللي نحتاج فيها حبة من البصل، يعني طريقة سهلة وراح تكون فعالة بإذن الله. مش راح نتكلم عن السعال اللي يكون حاد يعني كما نقولوا اللازم، لا يعني راح الوصفات هذه راح تكون مخصصة لتعيين السعال يكون خفيف أو حاد قليلا نوعا ما، راح تنفعهم بإذن الله. فقط تابعوا معايا المراحل. بالنسبة لحبة هذه البصلة راح نقشرها، يعني نقشرها كامل. بعد ما قشرتها راح نهز النصف نتاعها ونقطعها تقطيع عادي، يعني التقطيع يكون هني يكون عشوائي كما راكم تشوفوا هذا التقطيع. راح نجيب هني صحن وراح نفرغ فيه كمية من البصل هكا كما تشوفوا. وهني راح نجيب السكر اللي هو المكون الثاني، راح نحتاج فيه إلى 5 إلى 6 ملاعق صغيرة أو 2 ملاعق تكون كبيرة، راح نضيفهم على كامل هذاك البصل. هني الدور تاع السكر وشي هو راح يخلي البصل يطلق كمية من السوائل، يعني كمية من الماء. بالنسبة للبصل راح يساعده على تخريج الماء. راح نغطيه ونخليه على جهة، يعني مدة ساعة 2 أو ساعتين أو نصف نهار حتى تشوفوا كامل هذاك البصل خرج الماء وذابت حبيبات السكر كما راكم تشوفوا. هني شوفوا ذابت كامل الحبيبات تاع السكر. كما تشوفوا مش ظاهر مليح، لكن البصل خرج كمية من الماء. في المرحلة هذه راح نضيف ربع كاس من زيت الزيتون، يعني الكاس تاع الشاي. ضفت الربع تاعه، راح نضيفه إلى هذاك الخليط وندمجوه كامل مع بعضه. هني راح تشوفوا الخليط، هذا الخليط اللي نتحصل عليه يعني ما هوش واضح مليح، راح نوريها لكم يكون واضح مليح بهذه الطريقة. بالنسبة كيفاش يعني تمدي للأطفال، سواء أطفال، بالنسبة للأطفال من عام أو طلع يعني وأكثر، يكون ملعقة صغيرة صباحا ومساء وقبل النوم، يعني ملعقة ملعقة ملعقة. بالنسبة للكبار راح تكون 2 ملاعق و2 ملاعق 6 ملاعق، يعني صباحا ومساء وقبل النوم. فقط واظبوا على مدان، يعني مش تديري نهار وتقولوا راه ما بنتش النتيجة. ان شاء الله يكون الفيديو خفيف ظريف عليكم. فقط تبعوا النصائح اللي قلت لكم عليها، ويكون العطاء 3 خطرات في النهار. ربي يشفي الجميع.